وين أولجا؟ ماتت من الخوف. وينتها يا حرام؟ أخيراً. لقيت عليكن. فكرت حالي زودت عيار المنوم. ويليام، الحمد لله على السلامة يا حلوة. فكرتكن أذكى من هيك. قهوة ومنوم وصاروا بين إيديك. كل شي كان سهل لدرجة الملل. على فكرة نسيت أعرفكن، هاي خطيبتي. شايفتيها منيح؟ هي أحسن منك بكل شي. صدقيني بعرف شو عم بحكي، وبتوقع إني بحبها عن جد. علاقتي فيكي ما كانت حب. أول ما أخلص منك رح بلش فيها. رح كون ناطرتك بفارغ الصبر. شو المطلوب ويليام؟ انتي جد بدك تعرفي؟ لا تبرد قلبك وجاوبني. شو بدك من ورا كل شي عم تعمله وليش أنا هون؟ رح تعرفي كل شي وقت أنا بسمح لك. احكي ويليام. طيب، عندي مشروع بزنس كتير مهم. هالمشروع بيربحني 50 مليون يورو. آخر سنتين كنت عم اشتغل على حماية عالم عبقري مجنون علميا لدرجة كان رح يعمل ثورة. وانت سرقته. حبيبك ذكي. ماله حبيبي؟ حبيبك وأكتر. مو منتبه إنه بيموت عليكي؟ المهم هذا المخبر يلي بلشت فيه كل القصة. في اختبار سري موجود بموقع سري تماما، وأنا يلي مأمنه، بحيث إنه ما حدا بيعرف عنه، حتى المكتب وكل يلي فيه. أنا الوحيد يلي بعرف كل تفاصيله. وكان عندي مساعدة ممتازة، والحقيقة كانت أهم منك بكتير. عملت دورك بشكل ممتاز، قتلت الكل، حتى أنا قتلتني وبطريقة مقنعة، لدرجة الكل صدقها. كل شي كان حقيقي، وصار الانفجار. بس أنا ما كنت هنيك. اعترفوا إنه الحبكة حلوة، ها؟ جيت لحتى تاخد مسدسي؟ ايه صحيح. ان شاء الله فكرتي اني عن جد اشتقت لك. اجت اللحظة الحاسمة لكشف الحقائق. انت وعم تحط اجهزة المراقبة على رفيقتك، انا كنت عم حطها عليك. سمعتك شلون كنت عم تسلمها لرئاستك، واستغربت لأي درجة ممكن توصل الخيانة. بعدين لحقت حالك. شكلك تعاطفت معها. كنت بعرف عن فرقة المداهمة قبل ما انت تشوفها. كل يلي سمعتوه هو الخطوة الأولى. كنت مضطر طالع الدواء من روسيا، والناقل المثالي آنا ورفيقها. شكرا لكم. الزباين أكدوا لي إنه أفضل طريقة للشحن هي الجسم البشري. رصاصة واحدة من هذا الدواء عملتك الناقل المثالي، وانت حتى ما عندك فكرة عن الموضوع. مشان هيك هلأ مصرياتي موجودين فيكي آنا، بجسمك جواتك. رح يجوا ياخدوهن قريبا.
شوية وقت، بس ما بعرف كيف رح يطلعوا المادة منك. بصراحة مو كتير مهم. وانت الظاهر رح نضطر نقتلك لأنه بجسمك ما في دواء. هات كل شي عندي. نهاية الفيلم. ما عم بفهم ليش. مصاري. مصاري بكل بساطة. مكسيم انت منيح؟ كله تمام؟ الظاهر خطتنا مشي حالها. تذكري أنا، انتوا لازم تعملوا كل شي بشكل حقيقي ومقنع. إذا حاليا ويليام فعلا عم يراقبك ويلاحقك طول الوقت، فهو لازم فعلا يصدق إنك مستهدفة ومشكوك فيكي من قبلنا. عم تفهمي؟ شوفي وتذكري. تذكريها منيح. هاي البنت يلي عم تساعد ويليام. ما عم صدق كيف اقتنعوا انك عم تراقبني. هاي المهمة خطيرة كتير. انتوا الاثنين بتهموني يا مكسيم. مهمتكم مو سهلة. بيهمني انه ما تضل أنا لحالها. ويليام حبيبها السابق، بعرف انه عندك اسئلة كتير، بس الوقت مو مناسب لجاوبك عليها. المطلوب منك تراقب أنا، تكون حواليها على طول، لا تتركها. المطلوب منك انه الكل يصدقك، وإلا منخسر كل شي. وهلأ شو الترتيب؟ انه مثلا انت عميل مشي ضد الأوامر، يعني طلعت عن الخطة مشان تنقذها. وشو الدافع؟ قلتلي شو الدافع. ممكن تكون مثلا عاجبتك وحاببها بشكل سري. شو رأيك بهيك دافع؟ مصاري لكان الحقير، شكله جن اكيد. ولا هي اللي حاوية؟ شو صار معك؟ طولي بالك شوي. صحت النهاية السعيدة. وصلت الأرباح أخيراً. إذا بيهمك رأيي، وبصراحة هي مو أحسن منك. رح اقتله، وهي كمان. فوتوا.
اوكي، ورجيهم البضاعة. هن شاب وصبية موجودين بهذا البيت وبدون سلاح. بدي اياهم عايشين. ما بوشي، أنا رح كون قريب تحسباً. هاتوا لنشوف وين متخبيين. دور ماكسيم. شكلها بالطابق الثاني، اتركوا لي اياها.
شو عم يصير معهم جوا؟ شو نكمل؟ مجنونة. أنا لو مكانك كنت حاولت أهرب. أنا غير أنت. وين أولغا؟ قتل أولغا أسهل من قتلي. بتعرفي شو عم فكر؟ تستسلم أكيد. شكله الدواء مأثر عليكي. رح تموتي على إيدي. ما بتوقع. عم تقللي من قيمتي. بعدين ليش لحتى أمنع حالي من الفرحة؟ الأرباح صاروا عندي. أخيراً. شو؟ قرفانة. ما عرفت تطلع فيك ويليام. أنت خسرتي. المهم قتلتك. كيفك؟ لا تعملي حالك ميتة، ما رح اشفق عليك. ماشي حالي. حاسة بالشي اللي جواتك ولا لا؟ شو الرصاصة؟ قصدي عن الحقنة اللي ب50 مليون. مو حاسة بشي.
غير بالوجع. شو؟ شو بكي؟ تخيل لو طلابك مثلا شافوا أستاذ رياضيات ملحوش على الأرض ومبهدل هالبهدلة. ولا أنت يا أنست العلوم؟ عن جد متمنية يعرفوا حقيقتنا. الحمد لله على سلامتك. أنت اسمك داني صح؟ تعطيني 5 دقايق من وقتك؟ شو بدك مني انت؟ شو بدك فيني بعد؟ شو في؟ اترك الكيس. محرز اللي جواته. مين انت؟ عرف عن نفسك. انا مواطن انجليزي وما بسمح لك. ها، بشو بدك تسمح لي؟ ما سويت لك شيء، امشي معي بس بكل يفضل بساطة. انك ما تساوي لي اي شيء. احترم حالك لا وبعد عني. أهالي الطلاب إذا عرفوا إنه مدير مدرسة أولادهم عنده سلوك منحرف شو رح يكون رأيهم؟ رح تتقلع على الأغلب، عاد إذا ما بهدلوك. إذا سمعت إنك تطاولت بالمدرسة أو تنطوطت على حدا فحسابك وقتها رح يكون معي أنا. خير، شو بدك فيني؟ شو المطلوب؟ المطلوب إنك تعرف حجمك. اوكي. برافو عليك، شاطر. أنا هاي المادة كتير صعبة. لا بحب الجبر ولا بحب صباح الخير على محلاتكم. صباح النور. حضروا حالكم لتيست الفحص، طالعوا الدفاتر والكتب. تسمحي لي أنا؟ شكراً. أنا جاي اليوم مشان إعلان كتير مهم من مجلس إدارة مدرستنا. أنستكن أنا أفضل مدرسة عنا. بالحقيقة هي شخص فهمان وخبيرة بالتدريس والتعليم، وإدارتنا بتأيدها بكل قرار بتاخده لأنه واثقين فيها. بظن كلامي مفهوم. مفهوم أستاذ. برافو، ممتاز. مشان هيك يلي ما بده يدرس ويفهم يعتبر حاله من هلأ مفصول من المدرسة. نحن مدرستنا مكان راقي ومحترم، ومو بحاجة ناس كسلانين وغير مسؤولين. أنا تابع الدرس. آسف إذا عطلتكم. عادي. أنا بحسد طلابك عليكي. مكسيم، شو؟
مو خاطر لك تساوي شي؟ مثل شو مثلا؟ مو خاطر لك تفاجئني بشي؟ نرقص مثلا. بدي بس رجلي عم توجعني. جرحك صغير، يعني مو مستاهل، وأنا عندي جرح. طيب بجوز بالرقص الطيب. علي الصوت. خبرتك إنك مو ستايلي صح؟ كذا مرة. أزبط هيك. نعم. انت وأنا مع بعضكم؟ ايه، بس مو مثل ما لك مفكر. خلينا بالمهم. اسمعوني منيح انتو اتنين. السيارة رح تكون بعد كم دقيقة عندكم، بتحاسبوها وبتضلوا ناطرين بالشارع. شو صاير ليش؟ بعد ساعتين لازم تروحوا على كوبنهاجن. تفاصيل القصة رح تعرفوها على الطريق. كأنه في تغيير؟ في تغيير تام ومختلف عن قبل. الخطة إنكم رح تكونوا عرسان.